عسلامة. بربي باش نحكي الموضوع هذاك نتاع المثليين وضربة ضربتين يجيبونا في المثليين. لاباس في مخاخكم، عندكم ما تصنعوا؟ ها راكم قهرتونا، راكم عملتوا العار، راكم ما عادش نجموا نحكيو معاكم. يا اخي لاباس في مخاخكم؟ ça y est، ما عادش فما حشمه، ما عادش فما دين، ما عادش فما اسلام، ما عادش فما ربي. قال ربي فما، سامحني، هذوما ملعونين، ربي اصلا ناعتهم من الدنيا، ربي هذوكم من الدنيا لجهنم، وانتم تجيبونا فيهم في البلاتوات وتحكيونا عليهم وحقوق. شنية الحق نتاعك باش تحكي انت؟ ها ولا الاخر اللي يحرم ويحلل وحده في الشراب وجايب ما عنده. يا سيدي الشيخ، راك مازالك نهارين وتموت، راه ما عادش فيك انت. راه انت كي تحط راسك توا على المخدة ما تحس ضميرك ما يأنبش فيك اللي تحكي على الشراب وتحلل وتحرم وحدك، وهذا يعمل وهذا ما يعملش وريقلو مدري فيه. normal انت عادي يا اخي. وانتم يا اعلاميين ما لقيتوا ما تجيبونا من مشاكل تونس الكل، ما لقيتوا ما تجيبونا كان على المثليين، على الشراب، على السخط، على النخط على ريوسكم، على الهم والفساد والخمج. لاباس؟ يعني انا نبدا نتفرج انا وال famille في ال télé، انا نبدا نشوف هاو مثلي هاو على الشراب. بابا يفسر لي، ما نقول بابا يفسر لي انا على الشراب وعلى الخمج وعلى الهم، بس سيدتكم ترضاو علينا. اسمع اسمع، انتم عملتوا العار وانتم خماج وكلاب وما تحشموش على رواحكم وما عندكمش ذرة إنسانية هكا باش تحكيوا حتى على ما نعرفش. وذاك لطفي العميل اللي وين يجي مثلا واحد يحكي على الاسلام وعلى الدين يقف له كالشوكة في حلقه. لاباس انت في مخك؟ اما المثليين تشيخ على جوك المثليين تشيخ عليهم على الاخر، تبدا هاي جديق محلولة والسينيك الكلهم يظهروا وتبدا تدافع عليهم وامورك مريقله. يا معلم شبيك؟ راجل ولا مثلي؟ كان مثلي يقول انا باش نفهم، وكان راجل يقول انا باش نفهم. اما الراجل ما تصورش، خاطر كان جيت راجل وعندك اولادك وعندك بنات تخمم عليهم، راك ما تعملهمش حقك او ما تعملهمش حقهم جملة المثليين هذوما، خاطر مش متابعين تونس ورانا مانيش معاهم جملة واحدة، وراهم ما يمثلوناش، ما يمثلش تعرف هاك، ما يمثلوش شعب تونس جملة. وكل clochard هذيك اللي جايبينها وحالين كشخكم الكلكم لما حسيروا عائلية في الكباري، انتم يظل فيكم انتم غالطين في البلاصة، يظل انتم مش في بالكم باش تمشيو للبواطه، حتى بواطه خسارة فيكم انتم، يظل مش تمشيو لبلاصه كي حفره تحشيو فيها الكلكم، واللي يشرب والمثلي والزاني والخامج وجسدي ملكي انا ويخي غلطوا في رواحكم ومشيتوا للبلاتو هذا. يظل انتم هكاك حكايتكم، حاسيلو ما تحشموش على رواحكم وماكمش رجال، وتفو عليكم وعلى اللي رباكم وكهو. ومسكينة تونس، مسكينة الشعب، مساكن شعب تونس اللي ماشيين فيها تحت الساقين، والله لا تربحكم وحسبي الله ونعم الوكيل فيكم وتفو.